انت لا تسالني، انا ما اعتبرها اماره شريفه حتى تسالني، انا اللي اسالك انت تقول طب عليها مطقع مني، انا اسالك ينزل بالباب ويدخل. احنا عندنا بالشيعه عندهم بالباب يسوون زيارة، يقول له أتأذن لي يا ابن رسول الله ايها الملائكة المقربون، أتأذن لي يا جبرائيل، أتأذن لي يا رسول الله، ها شيعه طلعوا لي، أتأذن لي يا فاطمة الزهراء، أتأذن لي يا أيها الحسن المجتبى، أتأذن لي يا أيها الحسين الشهيد يا ابن رسول الله، جئتكم عارفا بمقامكم، مستشفعا إلى الله بمقامكم، متقربا إلى الله بقبول. هذا احنا نسويه بالباب، انتم تسوون بالباب ايش تسوون؟ تنزلون انتم بالباب، تنزلون بعدين تطبون على عائشة، تطبون على حفصة. هذا سبحان الله احنا هم عندنا، بس احنا عندنا غير شيء، اسم الله عليك، عندنا دق قرايه وادعيه شلون اليهود هيك نقرا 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 نقرا، اتاذن لي يا رسول الله، عندنا بالباب احنا، هم عندهم لا تعرفون ايش يسوي؟ اي هو. فانا اسالك انت مو تسالني تعيد السؤال علي، انا اللي اسالك، انت تقول دخل عليها منزل مني، يعني انت تقول انه الصحابة كانوا ينزلون مني بالباب ويدخلون على عائشة.